مرحبا بكم في محطتنا الثالثة في رحلتنا المزيانة. حكينا على أهمية حب الذات، والتمرين الأول كان التوكيدات الإيجابية، واليوم باش نحكي لكم على تمرين مهم أنه يدخل في عاداتنا اليومية، وهو كتابة اليوميات. تمرين بسيط أما فعاليته كبيرة، على خاطر كتابة يومياتك يخليك تتعرف على مشاعرك وتنجم تحدد المواقف اللي تحرك عندك المشاعر السلبية وإلا الإيجابية. كيف كيف يخليك تقيم روحك وتطورك والحاجات اللي تنجم تستغنى عليها. حاول تكتب كل شيء مهما يظهر لك بسيط، وكل أسبوع أقرأ شنو كتبت، تو تكتشف برشا حاجات وتتبسم كي تقرأ لحظات مزيانة عشتهم، وهكا تتعرف على روحك أكثر وتكون ممتن. هذا تمريننا في محطتنا اليوم. هيا نقولكم نحبكم برشا، وملتقانا المحطة الجاية في رحلتنا المزيانة. حب روحك واغزر روحك بعين كبيرة، على خاطر انت الأولى.